بسم الله الرحمن الرحيم. وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أيها الإخوة الكرام، مع الدرس الرابع من دروس تربية الأولاد في الإسلام، واليوم ننتقل إلى التربية الخلقية. بادئ ذي بدء: الإيمان هو الخلق، فمن زاد عليك في الخلق زاد عليك في الإيمان. الآن أضعكم بين عدد من أصح الأحاديث مما اتفق عليه الشيخان البخاري ومسلم بتبيان علاقة الإيمان بالخلق. يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الناس إسلاماً أحسنهم خلقاً، وإن أكملهم إيماناً أكملهم خلقاً، وإن من أحب عباد الله إلى الله أحسنهم خلقاً، وأن من أقرب المؤمنين مجلساً من رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم القيامة أحسنهم خلقاً، وأن خير ما أعطي الإنسان خلق حسن، وأنه ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن، وأن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم، بل إن العبد ليبلغ بحسن خلقه عظيم درجات الآخرة. والخلق الحسن يذيب الخطايا كما يذيب الماء الجليد، والخلق السوء يفسد العمل كما يفسد الخل العسل. جمعت لكم طائفة من أصح الأحاديث الشريفة في علاقة الإيمان بالخلق. والله ما في مانع أن نعيد هذه الأحاديث مرة ثانية. إن أحسن الناس إسلاماً، يعني أعلى مسلم أحسنهم خلقاً. إن أكمل الناس إيماناً أحسنهم خلقاً. من أحب عباد الله إلى الله أحسنهم خلقاً. من أقرب المؤمنين مجلساً من رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسنهم خلقاً. إن خير ما أعطي الإنسان خلق حسن. ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن. إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم، بل إن العبد ليبلغ بحسن خلقه عظيم درجات الآخرة. الخلق الحسن يذيب الخطايا كما يذيب الماء الجليد، والخلق السوء يفسد العمل كما يفسد الخل العسل. الآن النبي عليه الصلاة والسلام كان خطيباً، وكان فصيحاً، وكان متكلماً، وبالتعبير المعاصر متحدثاً لبقاً، وكان حكيماً، وكان جميل الصورة، وكان فصيح النطق، وقد تمتع بخصائص لا تعد ولا تحصى. فلما أراد الله أن يمدحه مدحه بالخلق الحسن. قاضي وزعيم وقائد جيش وزعيم أمة ونبي ورسول وأفصح العرب وجميل الصورة
وإنك لعلى خلق عظيم. وحينما تلغى الأخلاق يلغى الدين. أخواننا الكرام، لا أحد يشد إلى الدين من عباداتك، لا أحد يشد إلى الدين من صيامك ولا من صلاتك ولا من قيام الليل، يشد إلى الدين من الخلق الحسن. أنا حدثني أخ كان بتركيا في أثناء الموسم السياحي، في زحمة الموسم السياحي، في إنسان يوناني يتجول في أجمل منطقة في تركيا، يبدو الفنادق ممتلئة، فنادق ال4 نجوم ممتلئة، ال3 نجوم ممتلئة، النجمتان ممتلئة، اللي ما في ولا نجمة ممتلئة. فأين ينام؟ طرق أحد الأبواب، يوناني غير مسلم، فتح له رجل مسلم، قال له: في مكان تعرفه أنام فيه؟ قال له: عندي. قال له: عندي، معه زوجته وأولاده. دخلوا البيت، هيأ له طعام، قال له: أنا عندي بيت آخر. تناول طعام العشاء وارتاح، وهي غرفة النوم وهي المطبخ، أنا عندي بيت آخر. استيقظ هذا اليوناني صباحاً، رأى صاحب البيت ينام تحت الشجرة هو وأهله، ما عنده بيت ثاني. بس لو قال له ما عندي، ما رضي أن ينام عنده. قال له: عندي بيت ثاني. صباحاً في طعام. الآن حدثوني الآن أكبر داعية الإسلامي هو نفسه أسلم. ما شده هذا التركي إلى الدين بصلاته ولا بصيامه ولا بأذكاره ولا من حفظ القرآن، شده إلى الدين هذه المعاملة الطيبة. والله أيها الإخوة، بالإمكان أن يدخل غير المسلمين في الإسلام أفواجاً بالمعاملة الطيبة. التواضع. دخل أعرابي إلى مجلس النبي، قال: أيكم محمد؟ ولا ميزة ولا ثياب خاصة ولا مكان خاص جالس فيه، واحد من أصحابه. رحمته، تواضعه، حلمه، وفاؤه، أدبه. ما هذا الأدب يا رسول الله؟ قال: أدبني ربي فأحسن تأديبي. أنا أتمنى أن أقول لكم هذه الحقيقة، والله ما لم نكن أخلاقيين بكل معاني الكلمة، لا أحد يفكر أن يدخل في هذا الدين. قسوة، توزيع ألقاب، وعنف. بالبر يستعبد الحر، بالبر يستعبد الحر. والله في قصص لا تعد ولا تحصى. حدثني أخ، طفل صغير دخل ليصلي في مسجد، المصلون 7، وين بده يصلي؟ أول صف، طبعاً ما في صف ثاني أساساً، ما في غير صف واحد. إنسان عنيف سمعان أنه الأطفال في الصف الثاني فدفعه. يقسم بالله العظيم أنه خرج من المسجد وترك الصلاة ل55 عاماً من هذا الموقف العنيف. وحدثني أخ آخر، طفل دخل للمسجد ليصلي، سرق حذاؤه والحذاء جديد، بكى بكاء مرا، أخذه إلى محل أحذية، رجل وقور محسن اشترى له حذاء جديداً أجمل من حذائه الذي سرق. يقسم بالله العظيم أن هذا الطفل ما ترك الصلاة أو ما فاته فرض صلاة في حياته. موقفين. الإيمان هو الخلق، فمن زاد عليك في الخلق زاد عليك في الإيمان. ما في زوج بيقدر يقنع أولاده بالصلاة إذا كان عنيفاً معهم، ضرب وسباب ومصلي، بيصلي بلا وضوء. طبعاً. أتحب أن تكون داعية كبيراً؟
من دون أن تكون عالماً أحسن إلى الناس. الإنسان عبد الإحسان، أحسن إلى الناس. والله الذي لا إله إلا هو، لو أن الجاليات الإسلامية في العالم الغربي طبقوا دينهم فقط لدخل الغربيون في دين الله أفواجا. الأسبوع الماضي سمعت قصة إنسانة في بلد مسلم وقعت أسيرة لجماعة إسلامية. هي صحفية في الBBC، عنيفة وعنيدة، تفننت في إحراجهم واستفزازهم، هم يغضون عنها البصر. طلبت أشياء تعجيزية أمنوها لها. قصة طويلة. بقيت 30 يوماً ثم أطلق سراحها. عقدت مؤتمراً صحفياً، أول كلمة قالت: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمداً رسول الله. صحفية في الBBC، عنيدة عنيفة حاقدة. لما عاملوها معاملة طيبة وأكرموها وغضوا أبصارهم عنها. الآن من أكبر الداعيات في بريطانيا هي نفسها، الإسلاميات. أنا الذي أراه طريق واضح: كن صادق، ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى. إن عدلت مع عدوك يحترمك. الكلام طويل. أب تريد من ابنك أن يكون مصلياً متابعاً لأوامر الدين، كن أخلاقياً أمامه فقط. تريد أيتها الأم من ابنتك أن تكون مسلمة طاهرة عفيفة محجبة، كوني أخلاقية أمامها فقط. ما في طريق للتأثير بالناس كحسن الخلق، كالتواضع، كالإنصاف، كالرحمة، كالعدل. طبعاً أنا أتكلم عن أصول هذا الموضوع، الأصول، التفاصيل لا تنتهي. لكن كم حديث؟ أكثر من 9 أحاديث صحيحة. من أصح الأحاديث يربط النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان الصحيح بالخلق الحسن. أما حينما نفهم الدين نصوص وأدلة وتحليلات وتوزيع ألقاب الكفر والشرك والابتداع على الناس، يزداد الناس نفوراً من هذا الدين. يعني الآن نحن مهمتنا أن نحسن فهم هذا الدين، وأن نحسن تطبيقه، وأن نحسن عرضه على الطرف الآخر. قال سهل بن عبد الله التستري: كنت ابن 3 سنين أقوم بالليل فأنظر إلى صلاة خالي محمد بن سوار. قال لي يوماً: ألا تذكر الله الذي خلقك؟ قلت: كيف أذكره؟ قال: قل بقلبك عند تقلبك في فراشك 3 مرات من غير أن تحرك به لسانك: الله معي، الله ناظر إلي، الله شاهدي. فقلت ذلك ليالي ثم أعلمته، فقال: قل في كل ليلة 7 مرات. فقلت ذلك ثم أعلمته، فقال: قل ذلك في كل ليلة 11 مرة. فقلته، ففي الليلة السادسة قال: وقع في قلبي حلاوة الذكر، وقع في قلبي حلاوة الذكر، ووقع في قلبي حلاوته. فلما كان بعد سنة قال لي خالي: احفظ ما علمتك، أدم عليه إلى أن تدخل القبر فإنه ينفعك في الدنيا والآخرة. قال: فلم أزل على ذلك سنين، فوجدت لذلك حلاوة في سري. ثم قال لي خالي يوماً: يا سهل، من كان الله معه
ومن كان الله ناظراً إليه ومن كان الله شاهده أيعصيه؟ إياك والمعصية. تلطف، الضرب والإهانة والدفع نحو الوضوء، هذا السلوك العنيف لا يجذب الابن إليك. شوف التلطف، النعومة. أول أيام 3 قل في سرك دون أن تحرك شفتيك، ثم قل بلسانك، ثم اجعلها 10 مرات، ثم قل الله ناظري هل يمكن أن أعصيه؟ قال في شاب له شيخ، قال له شيخه: يا بني إن لكل سيئة عقاباً. يبدو وقع في خطأ، زلت قدمه في معصية، فبحسب كلام الشيخ انتظر العقاب، انتظر أيام، أسبوع، أسبوعين، 3 أسابيع، 3 أسابيع. أثناء الصلاة ناجى ربه، قال: يا رب لقد عصيتك فلم تعاقبني. قال: وقع في قلبه أن يا عبدي قد عاقبتك ولم تدري، ألم أحرمك لذة مناجاتي؟ بالتلطف، بالنعومة، وبالرقة، بالحنان والعطف الطفل ينجذب. بدل أن تقول له: إن لم تصلي الفجر في جماعة سأضربك، لا، إن صليت الفجر في جماعة سأكافئك. فرق كبير. دعك من العقوبات، دعك من التعنيف، علموا ولا تعنفوا، فإن المعلم خير من المعنف. كان النبي الكريم يصلي بأصحابه، أحد الصحابة تأخر، فلما رأى النبي قد نوى الركعة الأولى فأسرع في مشيه حتى أحدث جلبة في المسجد ضجيجاً، وقد شوش على الصحابة صلاتهم، والتحق وأدرك مع رسول الله هذه الركعة. فلما انتهى النبي من صلاته ماذا قال له؟ يا أخي شوشت علينا صلاتنا؟ لا، قال له: زادك الله حرصاً ولا تعود، زادك الله حرصاً ولا تعود. أرأيت إلى هذا الأدب الرفيع؟ أنا الذي أراه، إن كنت أباً أو معلماً أو داعية أو كنت أماً أو آنسة أو داعية، ما في سبيل لجذب الناس إلا بالتواضع والحلم والتلطف والأدب والرقة والعطف. أيها الإخوة، يجب أن تعلم أنه يمكن أن يضغط الدين كله بكلمة واحدة، الدين كله بالخلق الحسن. وأصحاب رسول الله ما تركوا هذا الأثر الطيب في أنحاء المعمورة إلا بالخلق الحسن. والمسلمون اليوم بقسوتهم، أنا أقول: لا نريد داعية ينطح ولا داعية يشطح، بل نريد داعية ينصح، لا يمدح ولا يقدح، كأب، كمعلم، كجار، كصديق. لا تستخدم العنف، الاستعلاء، أنت مخالف. أرأيتم إلى أدب القرآن الكريم؟ لو واحد سألني ما أدب القرآن الكريم في الحوار، والله شيء لا يصدق. وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين، يعني الحق كرة عندنا أو عندكم، تعالوا نتحاور. ما في استعلاء، مو أنا مؤمن أنت كافر، لا، مو أنا عالم أنت جاهل، هذا أدب القرآن الكريم. وهل بعد هذا الأدب من أدب؟ وإنا
أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. هذا الذي علمنا إياه القرآن الكريم. في أدب آخر: ولا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما كنتم تعملون. شو قولك؟ هذا كلام من؟ كلام خالق السماوات والأرض. علمنا القرآن فن الحوار. ولا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما كنتم تعملون. فاللي يحب يكون داعية يتلطف، يكون رقيق. وجادلهم بالتي هي أحسن. أحسن اسم تفضيل، اسم تفضيل. إذا في 1000 عبارة حسنة، 1000 عبارة حسنة، ينبغي أن تختار العبارة الأحسن. مر سيدنا عمر على أناس يوقدون ناراً، فقال: السلام عليكم يا أهل الضوء، ولم يقل السلام عليكم يا أهل النار. في الرقة. هل أنت مريض؟ قال له: لا عافاك الله، ويقصد لا. فالعلماء قالوا ينبغي أن تقول لا وعافاك الله، تضيف واو لئلا تفهم لا عافاك الله، لا وعافاك الله. نعم. الآن في ملاحظة مهمة جداً. أحد الأدباء الغربيين يقول: لم تشككون في الله؟ ولولا الله لخانتني زوجتي، ولولا الله لسرقني خادمي. ماذا نفهم من هذا الكلام؟ يعني الله أمرك أن تكون صادقاً، جيد، لكن أمر 1,500,000,000 مسلم أن يصدقوا معك، فأنت الرابح الأول. أمرك أن تكون أميناً، لكن أمر 1,500,000,000 مسلم إذا عاملوك أن يكونوا أمناء معك. فأي قيد خلقي أنت المنتفع منه الأول؟ عفواً، لو فرضنا واحد منا ذهب لعند أخ كريم صالح مستقيم من رواد المسجد يخاف الله عز وجل، ألا تطمئن له؟ ألا تشعر أنه لن يكذب عليك، لن يغشك، لن يأخذ ما ليس له؟ هذا. فكما أن الله أمرك أن تكون حسن الخلق، أمر 1,500,000,000 مسلم إذا عاملتهم أن يكونوا معك حسني الخلق. في نقطة دقيقة، أنه أخلاق رضية تحتاج إلى 3 نقاط، وهذا الكلام دقيق. تحتاج إلى أن تؤمن أن الله موجود، وأن هناك حياة بعد الموت، وأن هناك حساباً دقيقاً. بهذه الكلمات ال3 تكون أخلاقياً. الله موجود وسيحاسب وسيعاقب. لا تصدق أن يتفلت الإنسان من منهج الله إلا إذا غفل عن هذه النقاط ال3. وكنت أقول دائماً، يعني أنت راكب سيارتك والإشارة حمراء والشرطي واقف، وفي شرطي على دراجة نارية كمان احتياط، وفي سيارة فيها ضابط شرطة سير، وأنت مواطن عادي أو من الدرجة الثانية، ممكن تخالف؟
مستحيل. لماذا؟ لأنه عندك شعور أن واضع قانون السير إنسان قوي، وزير، وفي مخالفات فيها سجن حتى السنة. فإذا أنت ترى أن هذا الشرطي عين واضع القانون، يعني علم واضع القانون يطولك من خلال هذا الشرطي، وأن قدرته تطولك من خلال سلطته، هل يمكن أن تعصيه؟ مستحيل. مستحيل. لو درت بلاد العالم مواطن عادي أمام إشارة حمراء في شرطي، وشرطي على دراجة وسيارة فيها ضابط مرور، وأنت مواطن من الدرجة الثانية، لا يمكن أن تعصي، لأنك تعتقد أن علم واضع القانون يطولك وأن قدرته تطولك. اسمع الآية: الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. عندما تؤمن أن علم الله يطولك وأن قدرته تطولك، مستحيل أن تعصيه. طيب، أخواننا التجار المستوردين، إذا كان في نسخة ذات لون أحمر من مستورداتك تذهب إلى المالية آلياً من الجمارك للمالية، وأنت الآن تقدم حساباتك للمالية، هل بإمكانك أن تغفل هذه الورقة، هذه الصفقة؟ إن أغفلتها أهدرت حساباتك وكلفت أرقاماً فلكية. بشكل بديهي لا يمكن أن تعمي على هذه الصفقة، لأن علم وزارة المالية يصل إليها من خلال هذه الوثيقة. لاحظ نفسك، ليس مع الواحد الديان، مع إنسان عادي أقوى منك. لاحظ نفسك، ليس مع الله، ليس مع خالق السماوات والأرض، ليس مع الذي يعلم السر وأخفى، مع إنسان مثلك لكنه أقوى منك. إذا كان علمه يطولك وقدرته تطولك لا يمكن أن تعصيه. أنا أقدم لكم أسباب التخلق بالخلق الحسن. في أسباب أخلاقية، في أسباب مادية. أنت حينما تعلم أن الله موجود ويعلم وهناك حياة بعد الموت وسيحاسب وسيعاقب، لا يمكن أن تعصيه. موجود ويعلم وسيحاسب وسيعاقب، لا يمكن أن تعصيه. راقب نفسك. في شيء آخر، لو واحد تأمل معاملة الله له، كلما أخطأ جاء التأديب، ألا يمكن أن يستنبط بعد حين أنه ما من معصية إلا ولها عقاب؟ فلماذا أعصي الله؟ يعني الله عز وجل رب العالمين، ليس القصد أن يحصي عليك أخطاءك، القصد أن يربيك. فكل زلة قدم، كل خطأ، كل انحراف في درس من الله بليغ. واحد زوج جاء رمضان واستحقت عليه الزكاة، القصة واقعية، زكاة ماله 10,750. زوجته ضغطت عليه أنه بحاجة إلى تجديد الأساس، بضغط شديد
بإلحاح شديد فاستجاب لها وألغى دفع الزكاة ونفذ رغبتها. بالمناسبة في صحابي جليل ضغطت عليه زوجته لحاجات تريدها لا يملك ثمنها، فلما بالغت في الضغط عليه قال لها: أيتها المرأة، إن في الجنة من الحور العين ما لو أطلت إحداهن على الأرض لغلب نور وجهها ضوء الشمس والقمر، فلأن أضحي بك من أجلهن أهون من أن أضحي بهن من أجلك. هذه ضغطت على زوجها وتمكنت أن تصرفه عن دفع الزكاة وأن ينفذ لها رغبتها في البيت. يقسم لي بالله سيارته وقع فيها حادث، قال لي: ذهبت إلى الصواج ثم البخاخ ثم القطع المكسورة، قال لي بقدرة قادر مجموع النفقات 10,750 ليرة. درس من الله، درس من الله. الله عز وجل يربينا. هل أقول لكم من هو أسوأ إنسان في التعامل مع الله؟ هو الذي لا يستفيد من تأديب الله له. قالوا: من لم تحدث المصيبة في نفسه موعظة فمصيبته في نفسه أكبر. من لم تحدث المصيبة في نفسه موعظة فمصيبته في نفسه أكبر. إذن أنت حينما تعلم أن الله موجود ويعلم وسيحاسب وسيعاقب وأن علمه يطولك وأن قدرته تطولك، هذه أكبر دوافع كي تستقيم على أمره وكي تكون صادقاً وأميناً. هلأ واحد كأبي حنيفة النعمان من أعلم الفقهاء، له جار مغني أقلقه لسنوات طويلة، لا يحلو له الغناء إلا وقت النوم، وقت نوم الناس، وله أغنية مفضلة: أضاعوني وأي فتى أضاعوا ليوم كريهة وطعان خلسي. مرة افتقد صوت المغني في إحدى الليالي. ما الأمر؟ معنى ذلك هو محبوس يعني. فذهب أبو حنيفة بمكانته العلية إلى صاحب الشرطة، وصاحب الشرطة ما صدق أن يأتي أبو حنيفة إليه، فأطلق هذا المغني وأطلق معه كل من اعتقل في ذلك اليوم إكراماً له. أركبه على دابته، قال له: يا فتى، هل أضعناك؟ هل أضعناك؟ تقول أنت أضاعوني وأي فتى أضاعوا. قال له: عهد الله عز وجل ألا أغني إكراماً لك، عهد الله عز وجل ألا أغني إكراماً لك. لو أن الشاب المخطئ وجد قلب كبير يستوعبه، يعاونه، يذوب خجلاً. لا تكن عنيف. أبو حنيفة النعمان بمكانته العلية ذهب بنفسه ليسهم في الإفراج عن هذا المغني. الجار له حق ولو لم يكن مسلماً، ولو لم يكن مستقيماً. فيا أيها الإخوة، أول تربية لأولادك التربية الخلقية. يعني تلاقي طالب لطيف مؤدب حيي خجول. زارنا يعني شاب من تركيا بس يتمتع بتربية عجيبة. اتصل بوالده، قام وقف، لا يمكن يتصل بوالده وهو قاعد، هو في الشام، والده في أضنة، أبداً. تعلم الأدب مع والده. نحن لفت نظرنا قاعد عم بيتصل، لما فتح الخط وقف، سألنا، قال: أنا مو معقول كلم والدي على الهاتف أنا جالس.
على الهاتف. أيها الإخوة، ما في شيء أسمى من حسن الخلق. لما بتربي ابنك على الأدب والاعتذار، النبي علمنا كيف يكون الابن مؤدباً مع أبيه. قال له: لا تمشي أمام أبيك، ولا تجلس قبله، ولا تستسب له. لا تمشي أمامه، ولا تجلس قبله، ولا تستسب له. مرة نفحص بيت، فت أنا مع صاحب البيت على غرفة، شاب مضطجع على ظهره، رجل فوق رجل، عم يتابع فيلم، ولا تحرك ولا تحرك. مع التفلت في وقاحة، مع التفلت في سوء أدب، مع التفلت في عدم احترام الآخر. فيا أيها الإخوة، نحن بالتربية عندنا التربية الخلقية والإيمانية والعلمية والنفسية والاجتماعية والجسمية والجنسية. أول تربية التربية الخلقية. أيها الإخوة الأكارم، بعض الأحاديث الشريفة التي تتحدث عن حسن الخلق في تربية الأب لابنه. يقول عليه الصلاة والسلام: ما نحل والد ولداً من نحل أفضل من أدب حسن. رواه الترمذي. ما نحل والد ولداً من نحل أفضل من أدب حسن. حديث آخر: أكرموا أولادكم وأحسنوا أدبهم. ولعل في الحديث ملمحاً دقيقاً: لن تستطيع أن تحسن أدبهم إلا إذا أكرمتهم. لن تستطيع أن تحسن أدبهم إلا إذا أكرمتهم. يعني الإحسان قبل البيان. أنت بالإحسان تفتح قلب ابنك، ثم بالبيان تفتح عقله. ابدأ بالإحسان، الإحسان قبل البيان. يعني بصراحة في الثقافة الإسلامية كل أب يحترم، في ثقافة المسلمين، في ثقافة هذه المنطقة، لكن ما كل أب يحب. دقيق. كل أب محترم، لكن بطولتك لا أن تنتزع احترام أولادك، البطولة أن تنتزع محبتهم. لذلك أكرموا أولادكم وأحسنوا أدبهم، أي لن تستطيع إحسان أدبهم إلا إذا أكرمتهم. في ملمح يشابه هذا الملمح: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. سبيل حفظ الفرج غض البصر. لن تستطيع أن تمتنع أو أن تبتعد بعد الأرض عن السماء عن الزنا إلا إذا غضضت بصرك. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. هنا أكرموا أولادكم وأحسنوا أدبهم. افتح قلب ابنك بالإحسان، ثم افتح عقله بالبيان. افتح قلب ابنك بالإحسان، ثم افتح عقله بالبيان. توجيه ثالث: علموا ولا تعنفوا، فإن المعلم خير من المعنف. الأب أحياناً يغضب، يريحه، يضرب ضرب مبرح، يرتاح، بس عندئذ ليس مربياً. وفي حل آخر يسيب. التسيب ليس حلاً، والضرب المبرح ليس حلاً، ولكن الحل أن توجهه، وأن تحاسبه، وأن تعاتبه، وأن تعرض عنه،
ومن أطاع عصاك فقد عصاك. من أطاع عصاك فقد عصاك. علموا ولا تعنفوا فإن المعلم خير من المعنف. والتوجيه الرابع: علموا أولادكم وأهليكم الخير وأدبوهم. علموهم: يا بني هذا العمل لا يجوز، نهى الله عنه في القرآن، هذا العمل نهى عنه النبي. علموا أول ثم حاسبه. في آباء بحاسب قبل أن يعلم، في ظلم، الطفل ما عنده معلومات. علموا أول المنهج ثم أدبه. أي ملمح رابع. الآن من حق الولد على الوالد، من حقه أن يحسن أدبه وأن يحسن اسمه، أن يحسن أدبه وأن يحسن اسمه. هذه توجيهات النبي عليه الصلاة والسلام. لذلك إذا أردت أن تكون مطبقاً لمنهج النبي طبق هذه التوجيهات، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.